Bismillah, salatu salam ala Rasulullah, salam alaikum, bonjour, bonjour. Me voilà revenu encore aujourd'hui avec un repas pour les jeunes. نقصوا شويه la viande, ما ناكلوش غير اللحم. نوليو شويه البولي, شويه légumes pour varier un peu les repas نتاعنا. درت des ailes un peu sucré salé, un peu spécial, c'est du sucré salé, des galettes de pommes de terre, une mousse de poivron. اللي كان حبيتو تعرفوا كيفاش درت لي زيل دو بولي هادو لا موس دو بوافرون. Vous n'avez qu'à suivre la vidéo. C'est un très grand plaisir pour moi, comme je le dis toujours, ce n'est pas un ordre. Je vous remercie. Voilà, les ailes هادوك اللي وريت لكم au début. عندنا هنا ابوبري واحد نص كيلو. نتوما كتحبوا ديروا بلوس ديروا 1 كيلو. نورمالمون ديروا ليل كامله هكا بعد ما تنظفوها وتحاولوا تنحيوا لها لو دوفي هذاك وكل تنظفوها بيان. تقدروا ديروها كامله ليل كامله، بصح انا هادو راح نديرهم بور مونشا باسكو عندي قط لازم نطيب له. حكمت انا هادو برك لي من الفوق. هادو واش ندير لهم؟ كما نخلط لهم راح ندير واحد الخلطه ان بو سبيسيال، ندخلوا شويه salé sucré باسكو الماكله تاعنا حنا سوا salé سوا sucré. دونك راح ندخل انا واحد الخلطه ان بو سبيسيال. عندي هنا مغرف عسل، فوالا مغرف عسل. هنا 2 كويير سوب تاع زيت، 2 مغارف زيت، 1 كويير سوب مغرف خل. راح نحط قلت لكم سبيسيال هو العسل وهذا جلجلان سمسم ولا. وعندي هنا ملح، فلفل كحل، بابريكا. اللي يحب الحار يحط الحار بيان سور، اللي ما يحبش يحط البابريكا نورمال. عندي هنا جنجمبر، زنجبيل غابي، جنجمبر غابي. وهنا 3 غوس داي بعدا غابي. نجيبو حنا ان ريسيبيون ونحطو فيه لو ميلونج هذا. فوالا نبداو على بركة الله. بسم الله. نبداو نحطو كما قلنا مغرفات تاع العسل. Vous allez trouver ça bizarre, mais صدقوني c'est bon. Il faut oser هكا quelques saveurs. نحطو الزيت، الخل، نحطو le gingembre avec l'ail bien sûr râpé. نحطوها، نحطو هذاك السمسم ولا جنجلان ولا enfin et les épices, les 3 épices. نحطوهم بلا هكا. دركا on va mettre notre poulet. Voilà, les ailes de poulet هذوك نحطوهم pour les faire macérer في هاد les ingrédients الكل. نحطوهم. وهاد لي ميزور تاع اللي مديت لكم تاع الخل والزيت وكل دون لو كاو تحطوا 1 كيلو بيان سور ولا بلوس، لازم تضاعفوا الكميه. اولي دو متر باغ اكزومبل كون ديروا 1 كيلو، اولي دو متر 2 مغارف حطوا 3 مغارف زيت، حطوا 2 مغارف خل. العسل سا ديبون لو غو، ما نقولكمش حطوا بلوس ولا موان. العسل سي سولون لو غو. يفوزي قلنا يفوزي هاد لي سافور pour celui qui aime, surtout les enfants. Les enfants les belles يحبوهم، les grands ça va ils vont être un peu sceptiques, mais واش عليه il faut essayer. نغطيو هاد لي زيل تاعنا نحطوهم dans le frigo. Ils vont macérer pendant au moins enfin plus d'1 heure. على قد ما يماسير على قد ما يشربوا لي زانغريديون هذوك. فوالا نسيت نقول لكم نزيدوا شويه كاتشوب معاهم، نحطوهم شويه كاتشوب ثاني معاهم. Une cuillère suffit, une grande cuillère suffit. Voilà, وليت معاكم باش نحطوا لي زيل تاعنا هذوك يطيبوا. فوالا نحطوهم هكذا واحد غد طون ان بلا، البلا اللي عندكم ما يهمش، ان بلا وخلاص. فوالا نفروا عليهم هذيك اللي بقى وين يزون ماسيري، ونحطوهم في الفور نخليهم يطيبوا على منا. ومن بعد كي نشوفهم طابوا نزيدو نقلبوهم برك هكذا، نقلبوهم طون زون طون باش يطيبوا لنا دو توت لي فاس. لو فور راهو شاعل ديجا وساخن à 180 degrés.
نخليوهاش هنا، نخليوها بيسكاي فيها الزيت وما كان لها نزيدو. وشيوا قلت لكم نعسوهم طون طون نطلعوا عليهم ونقلبوهم دان كوتي سوغ ان اوتر باش يطيبوا توت لي فاس. فوالا on va accompagner le poulet هذوك لي زيل دو بولي تاعنا. حكمت انا هنا دو بوم دو تير جي زيرابي. انا نعطيكم قلت لكم دائما حق 3 بيرسون بيسكو رانا غير 3 بيرسون في الدار، وانتم تقدروا تضاعفوا الكميه. انا حطيت هنا 2 حبات بطاطا دو بوم دو تير، ربيتهم في لاغا بلاغشينه. دركا نعصرهم باش نحي لهم هذاك الماء، خلاص نحي لهم الماء، نعصرهم. ومن بعد هاد البطاطا نحتاجوا لها البصل مقطع رقيق، هاوديك البصل نحتاجوا لها سما هاد لا كونتيتي نحتاج لها واحد حبه بيض، لا نواد موسكاد قلنا 2 الطيب، ملح، فلفل الكحل. درك نعصر البطاطا تاعي ونرجع معكم. فوالا ها واش نحيت منها ماء. بعد ما عصرت الواحد تاعي البطاطا تاعي نولي باش نحط لها لي زانغريديون الاخرين. نحتاجوا لها ابوبري مغرف فرينه، وما حطيتهاش نهار الاول في لي زانغريديون مغرف. نحتاجوا لها البصل قلنا مقطع رقيق. فوالا نحتاجوا لها ثاني قلنا حبه بيض، انف، نواد موسكاد، شويه ملح، شويه فلفل الكحل. فوالا ملح، فلفل الكحل. نخلطوا هاد لي زانغريديون مع بعضهم، خلطوهم مليح، استعملوا يديكم بيان سور. ونحطوا مقله فيها شويه زبده وزيت، ونديروا دي بتيت غاليت ونقليوهم. درك نرجع معكم افيك مي غاليت. فوالا حطيت شويه زبده وشويه زيت، نحطوهم فوق النار. نجيبو 2 كويير باش نديروا دي بتيت غاليت. هاوديك بعد ما خلطت لو ميلونج هذاك بصل وبطاطا وفرينه وحده. جيب لي مغرب سيل بلي. نرجع معكم باش نقليوهم. فوالا بعد ما سخن الزيت نتاعنا، ما نقدرش بيان سور ندي حتى لهناك، نعت لكم برك هكا نديرو افيك 2 كويير هكا باش بور فيغ دي بتيت غاليت. كطيبوا على لا فاس الاولى بيان انطوندو، ما ديروهمش خشان باش يطيبوا لكم مليح. فوالا كطيبوا على لا فاس اللي مرتاح زيدوا قلبوهم، سي نورمال. كا بور لاكومبانيمون تاع لي زيل دو بولي راح ندير اون موس تاع البوافرون. فوالا نقصوا بعد ما غسلته بيان سور، نقصوا البوافرون تاعنا نقيوه، ونحطوا معاه 2 سنينات ولا 3 توم، ونحطوهم يفوروا. هاد لي بوافرون نحيو لهم لي غرين ونقطعوهم هكا رقاق. انا راح ندير 2 نقطعوهم رقاق هكا اونفا عشوائيا، ونحطوهم يفوروا باش رايحين نديرو اون موس دو بوافرون. فوالا كيما قلت لكم بعد ما نيطواينا بيان البوافرون تاعنا وحينا له لي غرين، نحطوهم هكا في تاع الكسكسي، ونجيب 2 سنات توم ما نقشرهمش، نغسلهم ونحطهم يفوروا معاهم، نسحقهم هكذا طريين بزاف ماشي كيما مفورين متقشرين. بوغ لا موس تاع لو بوافرون نحتاجو اون بلوس بيسك حطيناه قلنا يفور مع الثوم، نحتاجو بورسيون مايونيز، معدنوس، ملح وفلفل الكحل. كي يطيبوا لنا لي بوافرون هذوك مع الثوم نرحيوهم enfin نرحيوهم، il faut que ça devienne une mousse. Voilà, on va mélanger le fromage مع la mayonnaise، نخلطوهم مع بعضهم bien حتى يوليو لنا enfin ils vont faire un mélange très lisse.
بون خلينا كاينين لي فيغين دو موس دو بوافرون، مي لي زانغريديون اللي راني ندير فيهم انا ندير فيهم تاعي، انا ما درتش جي با سويفي لا روسيت اكزاكت. قلت لكم انا دائما لا كويزين يفو سي با اون سيونس اكزاكت، يفو شونجي ان بو لي سافور لا ديكو. بون دركا تحبوها سو ستاد ما ديروش لا مايونيز، ديروا ان جون دوف. هذيك ثاني درتها وصلحت لي ان جون دوف مع الفرomage ولا لا مايونيز مع الفرomage. فوزيت ليبر دو شوازير لي غو اللي تحبوا. فوالا بعد ما تخلطوها مليح مع لا مايونيز، الفرomage مع لا مايونيز، نحطوها. اذا كان عندكم بيان سور، اذا كان ما عندكمش خليو حطوا بالمعروف، سي با ان بروبليم. فوالا نلموها هنا هكا دون هادو لي ساشي باتيسي. فوالا هاو ديك البوافرون تاعنا كي فار، نخليوه يبرد ومن بعد نرحيوه يا بالبغا ميكسور يا بالميني ساب هذاك. اونفا الحاجه اللي عندكم رحيوه يولي اون موس. الثوم تاعنا هاو ديك هنا يطايب، نعصروه برك يخرج. نحتاجوه قلنا هكا طري. فوالا سخون. فوالا انا كي يبرد لي البوافرون تاعي نرحيه ونرجع معكم. فوالا هاي ديك فرحيته ولات الموس. نحطو بعدا في لو بول هذاك اللي كان فيه لا مايونيز والفرomage، جو فيها ميلونج. نحط شويه ملح شويه فل كحل، متوش بزاف الملح باسكو ما كاينش بزاف بوافرون. فوالا جو فيها ميلونج ونرجع معكم ان شاء الله. فوالا درك نهزو اتونسيون بور نو با سالير نو فيغين. انا عندي دي فيغين كبار ما عنديش صغار، جو يفيغ فيه هادو برك. نتوما شوفوا كيما تحطوا. فوالا درك ولينا باش نحطو بيسك حطينا دوك لاموس تاع البوافرون، درك نوليو باش نحطو لاموس تاع الفرomage ولا لا مايونيز. بسم الله. هكا كنجيب ان كويير جو لارونج. فوالا هاو ديك لا تيرين تاعنا تاع لو بوافرون. جي ديكوبي لا طوماط ان بتي دي فريمون تري بوتي ودرت وحده بيرسيل. نولي معكم درك صحن التقديم ان شاء الله. Voilà, notre repas est prêt. C'est beaucoup plus pour les jeunes. Ils vont être contents. ولادنا il faut l'accompagner شويه بشويه للشتا parce qu'il y a un peu de gras. لازم لنا شويه ليموناد ولا دو جو ولا سيترون ولا اي حاجه. هادو هم ديك لي زيل كنا بريباري انصامبل. هذه لا موس قلنا تاع البوافرون تاع الفلفل الحلو. هادو لي غاليت دو بوم دو تير. La salade, bien sûr, il faut accompagner toujours les fritures de la salade. J'espère le repas تاع اليوم راهو عجبكم. نتمنى لكم شهية طيبة. مع السلامة، إلى الملتقى إن شاء الله.